صباح الخير، كي صبحتو؟ صباح الورد، صباح الياسمين يا احلى متتبعات الكبيدات ديالي، لهلا خطيكم عليا. هاد الصباح صبحت لكم على الصباح. المهم الكبيدات ديالي، اول حاجة الناس اللي قالوا لي وصل البارح غبرتي، لهلا خطيكم عليا، حيتاش عارفاكم كتحبوني حتى انا كنحبكم. المهم اللي خطيكم عليا، شكرا لكم من القلب. عرفتو دابا جبرتوني فقت بكري اليوم، فقت قبل 7 مع عندي شوية ديال الشغل. مشى الصراحه، هو صراحة مشى قبل ما نفيق انا. ايوا صافي دابا فقت، نوضت لبست عليا، لبست الكرونه. شوفوا مش كنت كنعمل زيت لشعري، حيت كنرش باش نمشط شعري وانا كنطيح، لكن قلت والله لا عاودت لبست. صافي انا اصلا عنوسخ عنصور فيديو عن حيده من لا غير هيدا، صافي وجات. هادشي اللي كاين. دابا ان شاء الله نعاود ندعوكم واحد الفيديو ان شاء الله يا ربي. والله قلت لكم دابا جبرت ان شاء الله باش نهود نبدا واحد الفيديو ان شاء الله يا ربي، لكن واحد الفيديو وقيلا اول مرة عندنا معكم في القناة. هيكون اول مرة عندنا معكم في القناة والله الا. ان شاء الله الناس اللي كيقولوا صافي وصلتوا في التحضيرات ديال العرس، حنا غاديين الحمد لله يا ربي الحبيب. شوية بشوية. سير واحد الاسعاف كيز، انا ملي كنشوف الاسعاف كنتخلع والله الا كنتخلع. كنت بيت واحد التعميره ديال الحوايج في لابادوره، ودابا نشرتها. الصبحة يعني مصبنه، دابا نشرتها، خدمتها وقيله ما عليك شي 12 ديال الليل خدمتها. ايوا صراحة باش كنصبح هانيه خدم، يعني كتقور لك التعميره ديالي وديال العيال ديال النهار، كنحشيها في لافادوره في الصباح، كتصبح مصبنه، كنجبدها كنشرها باش ما كيقور لي لا حوايج لا حتى شي حاجة. كنكون هي هذيك حتى كتقول لك الساعة المكانة 2 في القايله كتكون شتفو، واخا كيكون لي محتاج ديك الحويجات هادو. ايوا صافي هادشي اللي كان الكبيدات ديالي. والله الا كنت ماشية ورجعت من دروج وانا كنوقف هنا التليفون، عرفت واحد شو هاد السلوك كدوش المعلومة ديال الكاميرا يا خوتي، شد لا كاميرا قسما بالله، حيتاش ما درت حيت شوف عندي كاميرا في الدار شبه الخيوط، الدار جات كلها خيوط. المهم الكبيدات الصراحة بزاف بكم كتقولوا وصل ديك الحصة من كنت هذه صراحة عيت فكرت وانا كنرجع. الحصة من كنت مع حفصة، واش زعما مزيانه ولا لا، شنو كتعطي شنو ما كتعطيش. واخا الكبيدات ديالي انا غنعمل لكم story هذا باش غنطاقيها فيه ان شاء الله يا ربي، غنخليكم الحساب ديالها اللي بغى يدخل عندها، اللي بغى تهلا في وجهها. انا ان شاء الله باقي شي ما عرفتش شي 6 ايام هيدا ولا 7 ايام نرجعوا ان شاء الله بالتطوان، وغنمشي نعاود الحصة الثانية باش ان شاء الله ربي من يجي العرس تكون البشرة ديالي في اجمل حله، باش حتى عندنا المكياج يجي عليها هو هذاك معوض، ويكون البشرة ديالنا يعني شابعه produit. ها انتم البنات دابا ما كاين لا فلتر ما كاين حتى شي حاجة، بلاتي ها انتم باش تشوفوا ما كاين والو. دابا ها وجهي طبيعي، بلاتي خصني قبل الشمس باش يبان لكم. ها انتم وجهي طبيعي يا البنات، ما عندي دابا حتى شي حاجة. انا الناس اللي عارفين وجهي كنت عامله التقشير شحال هادي، ولكن دابا الحمد لله يا ربي يا الحبيب كنت عدلت 3 الحصص ديال التقشير، لا عدلت 2 والثالثة مع كجا الصيف ما كملتش. هاد المرة هادي اللي كنت مشيت عندها عملت soin لوجهي كامل، عملت فيه الاكسجين، عملت فيه ال Glass Skin، عملت ما عرفتش واحد حدايا اخرى قالت لي نسيت، مهم جلست معها ساعة ونص ما شاء الله كتهلا لي في وجهي. عرفتوا كيبقى واحد الترطيب في الوجه كيحمق. هانتوما شوفوا البنات هذا هو وجهي البنات، هانتوما باش ما تقولش حاجة، شفتوا وجهي هذا هو وجه البنات. الناس اللي عارفين هنا كان عندي واحد الحريقه. ها انتم البنات دابا تشوف باش ما نخبعت لكم اول مرة وقيلا يعني ما عاد كلشي يعني لك اللعيبة ماشي يعني هو فلتر، لا غير كيكون عاطي الاضاءة صافي، يعني كيخبي زعما لك العيوب مرة مرة صافي. اما انا وجهي هذا هو وجهي البنات طبيعي، ولكن الحمد لله مفتخره بوجهي. يكون كما كان، ولكن ما شاء الله مع الحصة ديال مع التقشير اللي عدلت مع الحصة ديال Glass Skin والاكسجين عاوتاني اللي عدلت لي حفصة ما شاء الله عليها البنات. كتعدل كل شيء والله. اللي بغات تهلا في راسها تمشي عند حفصة، يعني ماشي تقولوا هذا اشهار، لا بالعكس انا الحاجة من كنعمل من كنعطي النتيجة والا كنشاركها مع الحبيبات ديالي. وفي نفس الوقت عاوتاني ضروري تعدلوا ال skin care ديالكم ضروري يا البنات، تهلاو في وجهكم. انا كنت عامله واحد الغلط، هي صافي كان عندي واحد مرطب ونوض مع مرطب ونوض مع الطريق، ما كنتبعش دائما قليل في القهوة، ولكن دابا تبعي البنات.